السلام عليكم الزوينين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وما خصكم خير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا انا كنصايب حلوة ديال الغراف، شاركتها معكم من قبل، غنخلي لكم الرابط ان شاء الله في صندوق الوصف. بالنسبة للعجين فانا عجنت عجينه عادية، يعني بالماء دافي والدقيق الابيض والملحه، خليتها ارتاحت ترطابت وكورتها، وشاركت معكم دابا كيف ما كتشوفوا كيفاش كنقطعها قطيعات وكيفاش كنطيبها في اي غراف يكون عندكم. بالنسبة للغراف اللي كنطيب فيه انا فهو راه موجود في الاسواق كاملين، غراف عادي كطيبي فيه كتجي رائعة، كتجي كي الورده البنات. انا غنشارك معكم في الاخر كيفاش كتجي. بالنسبة اليوم فاحنا طالعين باش نحتفلوا اليوم اللي انا كنصايب لكم في الفيديو فهو يوم السبت، غادي نحتفلوا ان شاء الله باذن الله بالفوز ديال المنتخب ديالنا، وغنتجمعوا وغنجلسوا في واحد البلاصة اللي هي رائعة وغزاله ان شاء الله، وغنشاركها معكم. خليكم معايا ما تزابيوش الفيديو حتى الاخر. وهذه حلوة الغراف كتجي على شكل وريضه، وكيبقى لكم نتوما الاختيار ترشوها بالعسل او ديروا لها سكر glacé. بالنسبة لي انا درت الطبقة الاولى ودرت لها سكر glacé، ودابا درت الطبقة الثانية وعندي لها سكر glacé، وها هو الطبق ديالي جاهز غادي نديه في يديا. وهذا هو المكان البنات كيف ما كتشوفوه غزال. الصراحة انا ما وصلتش دابا، وصلت تحت الظلمة، ولكن وصلت البنات وقلت لهم ملي توصلوا صوروا لي بالعرض باش نشارك مع الناس بنهار، نشارك مع المتتبعين ديالي بنهار وبالليل. كيف ما كتشوفوا كاينه هاد الجلسة غزاله ما شاء الله تبارك الرحمن، وكاين هاد الكرفان وكاين salle à manger وكاين واحد الجلسة حتى هي رائعة، ها هي كتقدروا تجلسوا فيها، حنا غنديروا فيها ال goûter ان شاء الله. والكرفان فيه كلشي البنات، فيه البوطه، البراد، الماكينة ديال القهوة، هذيك القراعي ديال الدجاج اللي بغيتي ديروا فيهم العصير، البوطه، الثلاجة، فيه حاشاكم الطواليت عزكم الله، المكيف، كلشي كاين في الكرفان. كيأجروا البلايص اللي هما بالكرفان، وكاينين البلايص اللي هما غير جلسات بلا كرفان. نتوما كيبقى لكم اختيار تختاروا اللي بغيتو. هنا كاينه الموسيقى طبعا، البنات كيغنيو دايرين الاغاني ديال المنتخب، وكيف ما كتعرفوا راه حقوق الطبع ما كتقدريش ديري بزاف ديال الاغاني. الصراحة داز نهار رائع غزال، وقررت باش غادي نحط لكم الفيديو باش تشوفوا نتوما وندير لكم الحماس باش تخرجوا شي خريجة، لان الجو اللي عندنا في سلطنة عمان او في الخليج كامل الجو اللي عندنا رائع رائع رائع. تبارك الله عليك نبيلة، وتبارك الله على ليلى، وتبارك الله على البنات كاملين. البنات كيوجدوا باش غنديروا باربيكيو ان شاء الله. تكلفت نبيلة ما شاء الله عليها، جا داكشي رائع ما نقولش لكم على البنه، باربيكيو مغربي 100%. هنا كاينه موسيقى ديال ولد الصحراء غزاله الصراحة، ولكن ما نقدرش نديرها لان فيها حقوق الطبع. وغادي نمشي دابا كيف ما غتشوفوا معايا غادي نوجد التفصيل، غندير فيه المكسرات والكعك المغربي بحال شكل داكشي اللي كنديرو في عيشور، شي حاجة خفيفة اللي موجود هو اللي غنديرو. درت هنا الكعك ديال اسفي اللي هو معروف كعك ديال عيشوره، وغندير الكركاع كيف ما كتشوفوا، اللوز، وغادي نقاد الفوق التمر، غنرشو بالتمر من الفوق ونحطو، كيجي زوين بحال هكا في المنظر وحتى في المذاق. الصراحة ملي كتكوني تاكلي هكا مكسرات ومعاهم التمر، انا بالنسبة ليا كيعجبوني بزاف، ما عرفتش واش الناس كلشي كيعجبهم ولا لا. كيعجبني هكا الفاكهة ومعاهم التمر معاهم شريحة، كيعجبوني خصوصا هاد الفاكهة اللي ما كتكونش فيها الملحة، كتكون فاكهة طبيعية 100%، الصراحة رائعة. حسنه كترحب بيا ترحب بك الجنة ان شاء الله. كاينه الموسيقى عاوتاني حيدتها، شنو غنديروا للاسف. هنايا البنات باقا ما موجودش كلشي، اللي جات كتحط داكشي اللي جابته، كل وحده جابت حاجة. بالنسبة لحسنه دارت الحرشه غزاله، وانا راه شاركت معكم الاطباق اللي جبت. هنا كاينين الترموسات ما شاء الله كلشي كاين، شاي كراك، القهوة، الحليب، اتاي، وغادي نديروا اتاي عاوتاني هنا ان شاء الله. بالنسبة لهذا الطبق ديال الشوكولا اللي انا غادي نشارك معكم دابا، اللي هو كله ما شاء الله منورين فيه اللاعبين كاملين ديال المنتخب ديالنا، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما كناش دايرين حسابه. جابوا لينا زوج الصديقة ديالنا ناديه، هو اللي جابوا لينا cadeau باش يبارك لينا الفوز ديالنا، الفوز ديال المنتخب ديالنا والفرحه ديالنا شاركها معنا. شكرا من هذا المنبر نقول لي شكرا بزاف بزاف، لهلا يخطيك وبارك الله فيك والله يكثر خيرك، تفكرتينا وكبرتي بينا وجبتي لينا هديه ديال الفوز، شكرا لك بزاف. وملي غادي يكملوا البنات وغادي يحطوا كل وحده شنو جابت ويحطوا كلشي، غنشارك معكم عاوتاني هاد الطبلة ديال ال goûter. هنايا كيف ما كتشوفوا كاينه تشيز كيك. تشيز كيك غادي نعاود نصورها لكم تشوفوها غزاله. هذه تشيز كيك طيبة ماشي ديال الثلاجة، كديرها نبيلة. الصراحة عجباتني بزاف، عجباتني رقيقه ماشي غليظة، ما فيهاش ديك الكريمة بزاف، ورقيقه وغزاله، البنه ديالها رائعة. بسم الله عليكم اللي كتوحم تسمح لينا. ان شاء الله تكون شمعتنا ديما ضاويه، وان شاء الله الفوز ديما، ويا ربي تسهل علينا وتفرحنا. دعيوا البنات، دعيوا كاملين، اي وحده دعيوا بزاف، كثروا الدعاء باش ان شاء الله يوفقنا في هاد الجولة الثانية اللي هي مع اسبانيا. ان شاء الله باذن الله نربحوا، ان شاء الله باذن الله. الا بغى لينا الله وكانت مكتبه لينا غادي نربحوا ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله شمعتنا تكون ديما ضاويه يا ربي، وتبعد علينا شر الخلق. كاينين بزاف تاع الجلسات البنات، عرفتي البحر ديال عديبه كامل ما شاء الله عامر. هذا الركن ديال الصالات، داير هنا الركن ديال الصاله، كاين واحد المراية كبيرة حتى هي عجباتني زوينة ما شاء الله ومريح الصراحة البنات، مريح. كاين بيت الراحة، كاين فين يرتاح الواحد اللي بغى يتكا، كاين الدوش حتى هو اللي بغى يدوش، كاين الدوش سخون، كاين المكيف، غزال غزال الصراحة. عجبتنا بزاف الجلسة. هنا بداو البنات الباربيكيو، بداو كيشويو ما شاء الله. الصراحة جا داكشي رائع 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 غزال. اول مرة ناكل الكفتة ديال عمان ونشوف فيها البنه ديال المغرب. الكفتة من هنا وفيها البنه، كتاكلي الكفتة ديال المغرب. ندي السما ما نعاودش لكم داكشي غزال ما شاء الله. بسم الله عليكم اللي كتوحم تسمح لينا. انا كتعرفوني كنبغي نشارك معكم داكشي بالتدقيق، وكنبقى نعبر، كنبقى نهضر. مرات تكون شي وحده كتوحم ولا شي حاجة، الله يسمح لينا. وطبعا الزبدة انا وزكيه ما يحيدهاش الطبيب ضروري، الخبز والزبده. ملي كتجي الزبدة كيغبر كلشي ما كيتبقى حتى حاجة عندها القيمة، كتبقى قيمة عند الزبدة. سبحان الله العظيم. شكون اللي بحالي عزيزه عليه الخبز والزبده؟ يلا يلا قولوا قولوا happy birthday to you، happy birthday to you. السلطة ديال المغرب، عطيشه والبصله كتجي فنه الصراحة. هذا زعلوك، بابا غنوش، هادو السبانخ غنشاركها معكم، ندور الجهة الاخرى وغنشاركها معكم. وهنا كاين الحمص من ايد ليلى ما شاء الله، حمص بزيت الزيتون كيجي رائع الصراحة، عزيز عليا. هادو السبانخ دارتهم نبيلة على شكل ديال خبيزه، بحال شكل خبيزه. جاو الصراحة زوينين، واخا شوية فيهم الحرور، تعرفوني ما كناكلش حار، ولكن جاو زوينين. ما شاء الله تبارك الرحمن. المنظر ديالها شوفوا كيفاش داير رائع، وحتى البنه ديالها كتحمق. هنا شعلوا الفاخر باش يديروا اتاي، غنديروا واحد المقراج كبير ديال اتاي ان شاء الله. تعرفوا اتاي ضروري ما شاء الله، من غير اتاي ما كيمشيش الشوا. حتى انا ما كيعجبنيش المناضه بالشوا، كيعجبني اتاي كيجي رائع. هنايا انا كنخوي اتاي، شوفوا الكبال كيتشوا. ما نقولش لكم ما كاينين شي مفاجآت زوينين. انا كنت باغا نتصور ونجمع معكم ونهضر معكم، نسيت البنات والله. هاد اللقطة خداتها ليا غير زكية. وهذا الكبال كيتشوا، قلت لحسنه يلا نديرو مشروع، نديرو هاد الكبال ونبداو نشويو ونبيعو. بقات كنضحك. خديت وحده من حلوة الغراف، الصراحة جات رائعة. نخلي لكم الفيديو في صندوق الوصف اللي ما شافش الفيديو من قبل، لانني مشاركة معكم ما بغيتش نعاود نديرها. هذه هي اللي قلت لكم جات رائعة، فنه فنه تشيز كيك. هنا البنات غنقول لكم bye bye، بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بالنسبة لاول مرة يشوف القناة ديالي، الى عجباتك ديري subscribe مكتوبة بالحمار او اشتراك، مرحبا بكم. ما تنسونيش من ال like ديالكم، وشاركوا القناة مع الحباب والصحاب باش تعم الفائدة على الجميع. وهنايا كيف ما كتشوفوا ردينا كل حاجة كيف ما كانت، ويمكن احسن نظفنا كلشي، لان حنا جبنا معنا اكياس ديال la poubelle، جمعنا كلشي داكشي حيدناه وردينا ليه المكان كيف دخلنا ليه كيف خرجنا، خليناه نقي. وغادي نسلموه دابا لمولاه وغنمشيو ان شاء الله. بركة علينا، حنا كنا كارينو من 5 حتى 12 ديال الليل، هو كيتكرب نص نهار وكاين اللي كيبات فيه نص نهار صباح ولا عشية ولا تبات فيه. بسلام عليكم، نشوفكم فيديو جديد.